الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. اللهم اس کو سننے جس نے اس کی تعریف کی. تمام تعریف آپ ہی کے لیے. اللہ اکبر. اللہ سب سے بڑا ہے. سبحان ربی الاعلی. باقی بیان کرتا ہوں میں اپنے پروردگار برتر کی.